Audio Jungle. الصحراء الغربية احنا ما نتخلاش عليها. عليهم أن يعلموا أننا لن نساوم أبدا في صحرائنا. عليهم أن يعلموا أننا لن نتنازل بقيد أنملة، لأنه غتكون أكبر خيانة أننا حنا نتفاوضوا ونتساوموا مع الناس أو يمكن نقلبوا على حلول اللي غير مشروعة، وولادنا وديالنا تيموتوا في واحد الوقت اللي ما عارفينش بهم تيموتوا على والو. هذاك لقجع، هذاك واش لقجع؟ وقال لهم راكم ربحتوا باش الجاره سوء الجاره. يا وحنا نخراو عليك ونبولوا عليك، حاشا وجوه الخير، ونبولوا عليك ونخراو عليك و on t'emmerde aller-retour. نفكرك برك في اياماتك اللي فاتوا يا لقجع، يا روح خدم سنيك يا الصهيونية اللي درت يدك في يد الكاميرون وبعتوا وخنتوا الجزائر. حنا على بالنا، قال لك عسى ان تكرهوا شيئا وخير لكم. احنا احتراما لقطر ما راناش حابين نديروا مشاكل قطر، ما راناش حابين يسحبوا. اخي شهر من قبل كانوا رايحين يديروا لهم مشاكل، حنا قال معليش نسمحوا في حقنا، حنا نلعبوا صح ما نحرموش، بصح الحقائق تبان après، فهمتوا؟ واللي ما يامنيش يروح يشوف هذاك حسين جناد ال vocal اللي حطوا، اللي قال لكم باللي الجزائر عندها حقها وقسما داروه باش يبلانديو به برك باش ما يقولوش الجزائر تبدا طالب فينا. كل شيء مخيط بالكحل، بصح حنا عندنا ربي، احنا عندنا ربي ومادام حاكمين في ربي، فهمت؟ القجع يا الصهيوني اللي تهدر على الجزائر، لازم تنوض بكري، لازم تدخل في كرش يماك وتعاود تخرج. وانتم اصحاب العياشه، انا نحترم الا بعض المغاربة، parce que كي نقول مروكي او حركي مروكي، هذاك الصهيوني تاع العياشه تاع اللي يدو في يد الخماج هذو الصهاينة، هذاك انا نقول له المروكي. والمغاربي كما يقول المغربي، المغربي هذاك نحترمه، اللي يحترمني نحترمه، واللي يسبني نسبه، ديروها مليح في بالكم. والجزائر خط احمر، والدولة الجزائرية اليوم البارح اليوم وغدوه، وتحية الكبرانات وتحية الكاسكيطه والدولة العميقة، وتحية الجيش الوطني الشعبي، عليها نحيا وعليها نموت، فهمتوا؟ تحية الجزائر، فهمتوا؟ وربي يرحم الشهداء. مالك انت يا الكلب ديال القجع؟ نجاوبك برك، نجاوبك انت ونجاوب الصحافة. بصح نقول لكم نداء للدولة الجزائرية، هذو الصحفيين هذو قناة الهداف وقناة قناة النهار وخماج، هذو اللي راهم قاعدين يكريتيكيو في الجزائر، سبحان الله، وجايين مع المخزن. واش راكم تستناو باش ترفدوا قسام؟ وين عدينا الراسه تاعهم اللي كانت؟ رفدوا قسام قسامهم، ادوهم يضربوا السوبه في الحراش. هذو بني الصهاينة، هذو خونه، هذو عملاء المخزن، هذو كيما جماعة زيطوط وال 106 تاع امير زيداد وامير ديزاد الطحان. نجيك الطحان سروان، نحب سروان نحبطوا لك. والخامج هذاك بولحيه، شوف يا بولحيه، شوف خياني مراة يا الزحي، جيت قول لي وراك برك يا بولحيه، لحية العتروس، يا الحمار، يا انت هو البعرة وانت هو الحمرة، يا الخامج يا الخاين يا ال 106. قول للناس على هربت من الجزائر يا اخي، كنت تدي aller-retour يا اخي، recto verso، اخي كانوا يبنتروا فيك recto verso. قول لهم على رحت ديت 700 مليون وعطيتها، ودوك وليت تهضر على المخزن. يا المروك يا المروك يا اختك، ولا ما عجبتكش اختك يا مرتك، صح؟ اني على بالي راك تقول المروك. بولحيه، اقسم بالله غير على بالي راك تقول المروك. شنو دايرين لك في الطليان؟ قول لي برك شنو دايرين لك في الطليان؟ انت على بالك وانا على بالي، اخي على بالك بلي تشتي المراكه، على بالك عليها. بلغتك تبون و ندير لك انا التحية والله. شي يسرقوا من المروك، الزليز جابوه من المروك، الطاجين تاع المروك، الكف قفطان تاع المروك، الطفطا يعيطوا له طلان طفطا طفطا، هذا القفطان تاع المروك، الغناء والطبل هذاك، الاستقبال هذاك، عقلية تاع مروك، تاع السياحة تاعهم، هما عندهم السياحة. هذيك الخطرة واحد الاخ موري السياحة. كلمة واحدة، هذوك الجزائر عندهم هذوك سميتهم هما الكابرانات، كلهم مسطين، كلهم كيشربوا القرقوبي، كل شيء مقرقب، ما عارفين اش كيديروا، وخرجوا على ذاك الشعب الجزائري، خرجوا على الشعب الجزائري، الشعب الكريم المتخلق، الناس مزيانين، الشعب الجزائري الناس طيبين. انا ولدي مناسب معاهم، وانا كنعرف من الجزائريين. الكابرانات هذوك الشرف راه مصيبة معاهم، هذوك ما كيتقرقبوا وباغيين كل شيء يتقرقب وراه كيخربقوا. السدود ارتفع من 14 سد إلى 74 سد في الجزائر. المغرب عنده اكثر منكم. عنده الريح، روح عيش في المغرب، عنده السدود، روح عيش في المغرب. العظيم أكثر من 15 مليون قتلتهم فرنسا. معناته انتم مهزومين، يعني شعب يموت منا 15 مليون معناته انتم لستم ابطال. كيف مات هذا العدد كله؟ نعم. كيف مات هذا العدد كله؟ يعني معناته والله فين العظيم انتصرتم؟ الذي لا يريد السيادة، صعيب نفهمكم لأنكم لا تفهمون، صعيب تفهموا كلمة السيادة. لكي تكون سيدا يجب أن تضحي، فهمت تضحي عليا؟ كم؟ 15 مليون. نعم. ده 15 مليون. نعم، هذا واش قتلت فرنسا، لو كان نزيد لك واش قتلوا يا الرومان. رجال، يا رجال، والله لو كنتم ذباب هكذا بيعملوا لكم ما يقتلوا 15 مليون. صلي على رسول يعني الله. انت تزكي فرنسا الارهابيه، لا لا فرنسا لا لا التي لا قالت لا على لا رسولك لا انه يا علي. خويا العزيز. راجعوا موضوع الشهداء، لانه الشهداء هذا لخبطونا يا اخي. نعم. لخبطونا. انت الان هذه رواية جديده، واحد يقول 45 مليون. هو كلما زاد عدد الشهداء هذا عليكم وليس لكم، معناته انكم كنتم مهزومين واصل، والفرنسيين قاعدين يقتلوا فيكم لدرجة انه بالملايين قتلوا. والله لو قلت لك لو بيرشوا على ذباب كذا ما توصل. والقلب عمر خيط طرطق. المنتخب المغربي ينتصر على المنتخب الجزائري 28-27. يلا. اسمعوا هاي، او انا جندي في تندوف، نخدم في القريطه 23 ساعة على 23 ساعة وانا والساعة الاخرى سطلتها فيها. خليها معليش يا خوتي. بوليساريو يخلص 4 ملايين، قاعد لي قايطون يخلص 4 ملايين، وانا اللي جندي جزائري في بوليساريو شحال نخلص؟ 38 100. نشرب منها، نتكيف منها، ندير منها كلش. هاي ما تقولوا لي برك ال caniche هذا منين خرج؟ والله هذا مو خرجاته حاشاكم من اللورا، ماشي من القدام، والله من اللورا. البنادم هذا غير خرج من اللورا. والله يا تبون انت يا خرجت من اللورا ماشي من القدام كي العباد، انت يا marche arrière، marche arrière خرجت. دين الله، قل لك قضيتنا تاع الصحراء هي قضية مصيريه. باه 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 باه، 50 سنة، 50 سنة وانت تصرف على القضية هذيك، 50 سنة وانت تصرف على البوليزاريو ياكلوا في دراهم الشعب الجزائري. ولا بلاصة قاعدين في تندوف. وقتاش تروحوا للصحراء جماعة بوليزاريو؟ وقتاش تروحوا حق الصحراء؟ سنذهب غدا، سنذهب. وهم يشطحوا زدق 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 زدق. لا جاو يموتوا على القلال والزرنه والبندير، يموتوا نهار كامل ويشطحوا، وعلى بالك. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بزر الإعجاب والتعليق وال partage. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.